السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ جبت واحد الجرده، يلاه دارت حدانا هاد الجرده هادي زوينه. هانتوما المنظر ديالها، شوفوا البلاصة كي دايرة، تيلعب فيها صحاب داك ال ski والبيكالات. المهم زوينة هاد الجرده هادي، ها هي ندوزكم غادي تنشوف. بسم الله، نحطو مع الدروج. كاين هنايا ال terrain. هنايا كاين ال terrain تيلعبوا فيه الدراري، ال terrain كيلعبوا فيه الدراري. ماشي هادشي تبارك الله زوين. يلاه دارت هاد الجرده كبيرة، شوف ال terrain كيلعبوا فيه الدراري، صايبوه ليهم مزيان. هما الدراري ملي تيلعبوا الكره كلشي هاد المساحة داروها terrain. زوينة هاد البلاصة البنات، هاد البلاصة كاينه عاوتاني هاد المساحة هنا شتيها دابا احسن من la côte هنا كاع ديال اكادير. زوينة هاد البلاصة. المهم انا غادي تنوريكم هنايا جريدة. هنايا المساحة كاملة تتمشي فيها تتخرجك على البحر اللي هكا الفوق. بغيت نشارك معكم شي حاجة البنات، بغيت حتى نصور هادشي وغادي نشارك معكم شي حاجة عاوتاني اخرى. هنا اللعاب فين تيلعبوا البنات، تيلعبوا الدراري مازالوا لا البلاصة اللي فيها البيكالات. هنايا البلاصة زوينة. هنايا البنات ديك البلاصة اللي تتشوفوا فيها ليها هادوك الديور، دوك الديور تيتكراو في الصيف. مرحبا بكم اللي بغات شي دار في الصيف تواصل معايا ومرحبا بها. زوينين هادوك الديور، ها الديور ها البحر قدام البحر. انا نصور لكم دابا يا البنات البحر، هاد الجرده قريب على البحر. المهم الا جات الانزا، في الحقيقة انزا ولاو تيجيو لها الناس بزاف، تيخيموا فيها الناس بزاف، والكرا فيها مناسب، الجو فيها زوين. الناس راه تيجلسوا في البحر حتى نص الليل عاد تيطلعوا، لحقاش الديور ديالهم تيكونوا قراب. وهنا البحر البنات باقيين هنا ما صايبوش مزيان. هنا البحر البنات، هادي راه جرده، كلشي هادي جرده، يلاه تيسقيو فيها باش تيكبر هادشي. وهنا كلشي هادشي غادي يحيدوه، حابسين بيه غير على حساب البحر، على حساب الدراري. اما هو البحر البنات زوين. هنا شو الناس هنا راه فاش تيكون تيديروا الماكلة هنا، تيطيبوا تياكلوا هنايا العائلات. المهم هكا كاين البحر، هاد البلاصة راه هو البحر تما قدام الديور تيتكرا. المهم اللي بغات شي دار في الصيف تواصل معايا، وإلا جات هنا الانزا راه نمشي معاها حتى تكري ان شاء الله. اما القهاوي كاينين القهاوي قدامها، كاين البحر، تيضلوا الناس تيديروا الغدا ديالهم. عرفتي هنا تيكون في الصيف راه ما تتصيبيش النوبة ديالك. ايوا خلاص الناس اللي ساكنين حدا البحر راه ما تيطلعوا حتى ل 12 تاع الليل من البحر، والجو زوين تيكون هنا في الصيف. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم، مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا. المهم هو البحر. خرجت مع الصباح، دابا 10 ديال الصباح. شوفوا البحر كي داير البنات، بيض ما تيبانش، ما تيبانش اللون ديالو بيض اش طالع. والجو تبارك الله بحال ديال الشتاء، والجو واحد الجو زوين. ما تيبانش البحر، الجو ديال الشتاء شفتوا هنا راه ما تيبانش البحر، تيبان بيض، اللون ديالو بيض حتى الوسط ديالو ما تيبانش، الجو ديال الشتاء. البحر زوين البنات، الصوت ديالو زوين، كنتمنى يكون الصوت ديالو باين واضح. الصوت ديالو زوين البنات. البحر هو الجو ديال الشتاء ان شاء الله، الجو زوين، جرده زوينة. الدراري تيلعبوا الكره، شوفوا تبارك الله. عرفتي في الصيف هذيك غادي تكون مع تيكون حتى البحر هنا بارد. حنا هاد انزا راه ما تتسخنش، واخا تيكون الحال سخون. تيكون فيها الحال بارد. ايوا اللي بغات تجي مرحبا بها، وغادي تجي وغادي تشوفوا كلشي بعينكم ان شاء الله. هذه الجرده فين تيلعبوا الدراري الصغار، فيها زعلوله، فيها ديك اللي تدور، فيها زليقه، وكاين تما كيديروا فيه ال ski، كيلعبوا فيه البيكالات ال ski. تبارك الله يا البنات، ماشي هنا تيبان زوين. الناس صابحين خارجين مع الصباح، تيبدلوا الجو مع الصباح. بنتي غير تتعيط ليا. ونخليكم مع شوية ديال البحر، نبقاو شوية في نقطة البحر، سمعوا الصوت ديال البحر. ابيض ما تيبانش اللون ديالو. المهم راه قلت لكم البنات، اللي بغات تجي لانزا الطريق ديال تغازوت، اللي بغات تجي مرحبا بها، فيها الكرا مناسب وما تتسخنش الصيف كله، ما تتسخنش. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، دائما باردة. والعائلات ها هو البحر ديالها شتيه، العائلات تتعمر، عرفتي راه تتعمر بالناس، تيكونوا العائلات تيديروا الغدا، تيطيبوا الغدا، الدراري ما تيطلعوا الناس حتى 12 تاع الليل. والكرا راه الديور قدام البحر. انا نصور لكم دابا الديور قدام البحر، ها هما الديور ها البحر قدام البحر الديور. شتي الديور، الديور ها البحر. ومرحبا بكم البنات، مرحبا بكم مرحبا بكم. نخليكم شوية مع البحر. هكا كاينه الطريق ديال تغازوت، هادشي يالاه. وبصراحة الناس بزاف ولاو تيجيو لهنا مع تغازوت، فاش تتكوني في العشية مهبطه تتكون الطريق عامرة وخايبه وتيكون شوية واعرة. الناس بزاف ولاو تيهبطوا لهنايا، تيهبطوا هنا الانزا، تتجيهم قريبه قريبه، والبحر ديالها زوين نقي. تيلعبوا حتى ال surf هنا البنات، كاين هاد البلاصة تيلعبوا فيها ال surf. ها هما الديور en face على البحر، هاد الديور. المهم اللي بغات شي حاجة تواصل معايا البنات، مرحبا بكم مرحبا بكم. واحد الجو زوين البنات، زوين زوين زوين. شوفي الفوق مع الشتا بغات تطيح، الجو ديال الشتا ان شاء الله. والضبابه في البحر خلاص، البحر ما تيبانش اللون ديالو كله ابيض، وسمعوا الصوت ديالو كيفاش شنو داير. سبحان الله سبحان الله. شوفوا البحر، شوفوا سمعوا الصوت ديالو البنات. خلاص هادشي دابا سادين به، غير تيصايبوا الجردة وكلشي هادشي غادي يتحيد باش يبقى en face مع البحر هادشي كلشي. نعم خدي كولي خدي، بنتي جات قالت جابت معاها بغات تاكل هي هنا في الجردة. سيري لعبه بنتي، سيري لعبه. واش عرفتي شنو كتبغي فينا بنتي اللي كنبغي؟ سيري حدا بابا كلعب، سيري. سمعي البنات الصوت تاع البحر، كاين شي اللي ما تيبغي الصوت تاع البحر. انا بعدا تنحماق على البحر وكنحماق على الصوت ديالو. انا في الصيف كنهبط بناتي، عندي انا الدار ليا، الدار ديالنا ماشي في هاد الجهة، الجهة الاخرى حتى هي en face مع البحر. تنهبط الغديوه ديالي، تنهبط تنطيب الغدا وتنقابل بناتي هما تيعوموا. مثلا راه حدا تنطلعوا مع المغرب، يلاه يدوشوا البنات. يلاه الناس هنا ما تيطلعوا حتى 12 تاع الليل، خلاص على الناس تبارك الله ما تيطلعوا حتى 12 تاع الليل. هانتوما البنات ها القهاوي راه هما تيبانوا القهاوي تما، شفتيهم؟ غنقرب لكم شوية باش تشوفوا. هانتوما البنات ها الديور ها القهاوي، ماشي تبارك الله. هانتي ها الديور ها البحر، عرفتي راه كيكون هنا عامر بالطوموبيلات، ما كتصيبوش فين تجلسوا. وهنا لتحت كيعمروا بالعائلات يطيبوا كلشي. الفوق خلاص كاين ال marché، كلشي قريب، ال marché، صحاب السندويشات، صحاب كلشي كاين هنا في الفوق. الفوق ديال هنا، الفوق ديال هنا، ماشي ديال هنا، الفوق من ديك البلاصة اللي هي، يعني كلشي قريب لك. كتطلعي كتلقاي كلشي كاين. ال marché تبارك الله فيه كلشي، فيه الحوت، فيه الخضرة، فيه كلشي موجود. وتبارك الله ثمن مناسب. اللي ما قدرتش طيب طلع غير من هنا وتمشي عند الساندويتش، تاكل الساندويتش ديالها وتنعس الصباح، تصبح في البحر مع الصباح. ايوا جيت النهاية ديال الفيديو البنات. مرحبا بكم، مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الخاص. هانتوما يا البنات، صيفط لي غير ال commentaire ونصيفط لها النمرة ديالي وتواصل معايا. ومرحبا بها في انزا، مرحبا بها. هانتوما البنات، هانتوما البحر، سمعوا الصوت ديالو شحال زوين. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم. وما تنسوش تدعموني، وما تنسونيش ب like، ما تنسونيش بالتعليقات ديالكم الزوينين. كنشكركم بزاف بزاف. الفضل ديال الله وديالكم القناة ديالي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ومرحبا بكم.